الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قشور الرمان بالإضافة إلى استخداماته في العناية بالشعر والبشرة، كذلك نستطيع استخدامه كمجفف أو طازج بشكل واسع في تحضير غسول منطقة المهبل، حيث يساعد غسول المهبل أي غسول قشر الرمان مع الخزامة على تطهير هذه المنطقة، كما يساهم بشكل كبير في تضييق منطقة المهبل المتوسعة نتيجة الولادات المتكررة. نحتاج في هذه الوصفة إلى قشور حبة رمان، سواء كان عندك مجفف أو مطحون أو كذلك طازج. نأخذ حوالي 4 قشور من قشور الرمان، نضعها في إناء ثم نضيف عليها ملعقة طعام كبيرة من الخزامة أو زهرة اللافندر. الخزامة أو زهرة اللافندر طبعا لها فوائد كثيرة في هذه الوصفة، تقضي على الجراثيم والميكروبات الموجودة في منطقة المهبل وتعقمه بشكل كامل، تمنع خروج الإفرازات المهبلية الكريهة الرائحة والمنفرة، كذلك تعالج التهابات المنطقة الحساسة وبطريقة طبيعية آمنة. كذلك لها دور في تفتيح لون المناطق الحساسة وتجعلها أكثر بياضا، ولكن استخدميها لوحدها بدون قشور الرمان إذا أحببت تفتيح هذه المناطق. كذلك تعمل على تطهير الرحم وطرد جميع الأوساخ منه عند انتهاء الدورة، كما أنها تساعد في طرد بقايا الدم المتحجر والإفرازات. كذلك تمنح شعور بالانتعاش والنظافة في المنطقة الحساسة، خصوصا عند الاغتسال بها بعد انتهاء الدورة الشهرية. كذلك هي رائعة جدا مع قشور الرمان في تضييق المهبل وشد ترهلاته، وخصوصا بعد الولادات الطبيعية. كذلك هي تقلل من تشنجات الرحم وتساعد على الشعور بالاسترخاء والراحة، وكذلك تعطي رائحة طيبة جدا لهذا الغسول للمناطق الحميمية. نضيف ملعقة طعام كبيرة. في حالة عدم توفر اللافندر، زهرة اللافندر على شكل العشبة أي الخزامة، يمكن تعويضها بزيت اللافندر العطري، كأن نأخذ ملعقة شاي صغيرة ونضيفها إلى هذا الغسول بعد غليان قشور الرمان. نضيف عليها كأس كبير من الماء ونضعها على النار لتغلي لمدة 5 دقائق، وبعد الغليان نقوم بتصفيته. ثم يحفظ هذا الماء المصفى في علبة رشاش تكون نظيفة ومعقمة إن توفرت لديك طبعا. وقبل الجماع ترش منطقة المهبل من الخارج بمنقوع قشر الرمان، ثم يستخدم هذا الغسول المهبلي المعطر والمضيق، ويعمل على شد المهبل كذلك قبل كل جماع. طبعا مدة استخدام هذا الغسول لأسبوع كامل، احتفظي به في الثلاجة مع ضرورة تدفئته قبل كل استخدام. لا يجب استخدام هذا الغسول وهو بارد، لأنه إذا استخدمت في شطف هذه المنطقة الماء البارد يعمل على التهابات، وكذلك يدخل لك الهواء إلى الرحم.
طبعا بالنسبة للبنات لمن يرغبن في عمل هذه الوصفة، طبعا يمكن استخدام فقط الخزامة بنفس الطريقة مع إلغاء استخدام قشور الرمان. ويمنع استعمال هذا الغسول المهبلي في عمل دش داخلي للمهبل حتى لا يعمل على القضاء على البكتيريا النافعة المتواجدة في المهبل. طبعا ويمنع استخدام هذا الغسول خلال فترة النفاس أو خلال فترة الدورة الشهرية إلا بعد انقضاء فترة النفاس بعد الولادة أو بعد انتهاء الدورة الشهرية. بالأخير لا تنسوا الاشتراك بالقناة ومشاركة هذا الفيديو حتى تعم الفائدة. أترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.